السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أحبائي في الله. ندخل في الموضوع مباشرة. طريقة عمل الكم المنفوخ أو الكم البف أو الكم المكشكش. طبعا أول حاجة بنرسم الكم الطبيعي بتاعنا اللي هو المعتاد. طول الكم عندنا 58 سنتي طبعا، والكم دوت يعني يعتبر عشوائي. أنا بوريكم بس طريقة عمل الكم المنفوخ. تمام. تاني خطوة بنعمل ميل الكم بتاعنا. ميل الكم بتاعنا عرفنا ازاي بنستخرجه. تمام. الكلام ده انا شارحه في طريقة عمل حردة الإبط وتطابقها مع جيرو الكم. الكلام ده عامله هسيب لكم الرابط برضه هيظهر قدامكم دلوقتي. بشد خط كده مستقيم، بسيب 2 سم من الاخر، دول انا سايبهم للوسع. التطبيقة بتاعت الكم دي بتبقى نص عرض الكتف يا شباب. طبعا بنصف المسافة، شد خط عمودي كده على العلامة اللي تحت بنفس الطريقة كده. طبعا الفيديو بتاعنا سهل، 6 دقايق بالظبط تتعلموا طريقة عمل الكم المنفوخ. يعني هنقصه ونخيطه في نفس الوقت على المكنة ونشوف الشكل النهائي كمان. كده رسمنا راس الكم الطبيعي بتاعنا. انا سايب 2 سم دول للوسع بتاع الكم. وسع الاسورة من تحت 13 سنتي. لازم بتريحوا الريجة كده لحد ما الكم يرتاح معاكم بنفس الطريقة. طبعا بنعمل الوسع برضو بتاع الكم نفس الطريقة. لازم تعملوا حسابكم تسيبوا وسع في الكم والجنب، بحيث اي توسعة اي حاجة يبقى انتوا يعني الدنيا معاكم تبقى تمام. طبعا علشان احدد الزيادة بتاعة منطقة الكم المنفوخ بشتغل، هي ملهاش قاعدة ثابتة، بس انا هشتغل على نفس القاعدة بتاعة ميل راس الكم. هنعملها كام؟ 13 سنتي. ونشوف الشكل النهائي ونطبق مع بعض ونشوف يعني النتيجة الرائعة مع بعض. انا سهلت عليكم وعملتها بنفس ميل راس الكم. بسيب من هنا 3 سنتي كده وابتدي ادور بالريجة كده بنفس الطريقة. ممكن تدوروها بايديكم، ممكن تدوروها بالريجة، الاتنين سهلين مفيش مشاكل. لحد هنا وابتدي اوسع شوية بقى او اغير الكيرف كده من الكم العادي للكم المنفوخ علشان يتوافق ويتناسب معاه بنفس الطريقة كده. شروحاتنا سهلة وبسيطة. القناة دي أول مرة تشوفوني، قناة أبو يوسف الخياط، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس. عندنا العلامة اللي أنا علمتها دي هي العلامة اللي أنا هعمل منها كسرات، يعني من أول فوق لحد تحت، علشان يصفى معايا راس الكم الطبيعية دي بعد الكسرات. لو دورنا بالمزورة كده هنلاقيها 21 سنتي. هنقسم كل واحدة 3 سنتي، ممكن تعملوها 4، ممكن تعملوها 2، على حسب ما انتوا عايزين الكسرة بتاعة الكم. تمام. عايزينها كبيرة، عايزينها صغيرة، عايزينه كم مكشكش عادي مفيش مشكلة خالص. بنعمله فرونس ونخيط. عملنا العلامات دي عشان تسهل علينا كده. خلصنا الكم بتاعنا المنفوخ، نقص ونشوف الخطوة اللي بعد كده. طبعا بعمل فرد هنا في على العلامات دي علشان طبعا الجنب التاني يبقى متعلم معايا. خلصنا رسم الكم. طبعا اعلم علامات برضو بالماركة علشان كل حاجة تبقى واضحة. نعمل بقى الكسرات بتاعتنا كده، نطلع على فوق كده بنفس الطريقة من الفرد للفرد. خلصنا قص الكم المنفوخ على القماش. هنخيط بقى الكم المنفوخ على المكنة. أول حاجة بنرفي الكم من تحت أو نتني الكم. بعد كده ابتدي البداية بتاعتي من عند أول كسرة اللي احنا معلمينها. دروسنا سهلة وبسيطة وبنقدمها في وقت يعني قصير جدا، 6 دقايق. بنقص ونقفل الكم المنفوخ وبطريقة السهل الممتنع كده. شوفوا ما شاء الله الشكل بتاع الكم بتاعنا تمام.
نركب بقى الكم كده. طبعا دي يعني ده مش الباترون بتاعه او مش البلوزة بتاعته، بس انا هركبها بحيث نشوف النتيجة مع بعض. بالمناسبة الدرس بتاع البلوزة دي هو الدرس اللي فات، هتلاقوه برضو، هسيب لكم برضو هيظهر برضو الرابط بتاعه دلوقتي. طريقة عمل كسرات في الرقبة للبلوزة، درس رائع ودرس جميل. طبعا وانا بركب الكم كده لازم ان انا بكون بشد شوية في الجسم بتاع البلوزة عن الكم، علشان الكم بتاعي يبقى قالب والدنيا تمام. ما شاء الله درس سهل وبسيط، في 6 دقايق بس قصينا وركبنا الكم المنفوخ بنفس الطريقة. ما شاء الله شوفوا الشكل يا جماعة، مدينا البومبيه اللي فوق، مدينا القبة، كل حاجة تمام. طبعا ما تبخلوش علينا، بنقدم لكم المعلومة وبنبسطها تمام. ما تبخلوش علينا باللايك ودعم القناة علشان نستمر، واعملوا مشاركة كده للفيديوهات بتاعتنا ان شاء الله. لو عجبكم الشرح ده ولقيت دعم كويس هقدم لكم شروحات مستمرة في وقت قليل جدا. والى اللقاء والسلام عليكم.